انت انسان سمين، انت انسانة سمينة ومش عارفة تعملي ايه، بس الفيديو ده ليك. بعد الفيديو ده راح تطلع وكأنك راح تحس حالك skeleton، راح تحسي حالك ورقة شجر او مش عارف ايه. وسهلا فيكم بفيديو جديد، وبهذا الفيديو راح نشوف اضخم 10 اشخاص في العالم او اسمن 10 اشخاص في العالم. يعني وزنك 100 كيلو skeleton، skeleton، روح كول او اعمل حاجة، ما خلص skeleton. فحط like واشترك بالقناة وخلونا نبدأ، يلا let's go. الرقم 10، 630 pound، يعني شي 300 كيلو تقريبا. skeleton، كلكم skeleton. شوفوا شوفوا قديش، شوف خلونا نشوف. oh my God، شوفوا الغبوبة تبعها قديش. شوفوا بتاكلني وبتاكلكم وبتاكل كل حاجة. فاكر حالك بتاكل؟ ولا شيء. شوفوا شكلها بنت، ماني فاهمان كيف. oh my God، شوفوا شوفوا كيف. oh my God، oh my God، هي ما تقلب على واحد والله بتقتل. هاي متزوجة ولا كيف؟ مش عارف، لا تكون متزوجة بس، والله إذا متزوجة دي مشكلة بصراحة. تاكل 3 برجر ولا 4 برجر ولا شيء، بتاكل 10 برجر بس سناك مع الأفلام ولا. شوفوا السلطة. oh my God، شوفوا قديش يا أخي، 300 كيلو. تخيل 200 كيلو دهون، طبعا أكثر من 200 كيلو دهون حتى. شوفوا الطلب قديش، طلب لمجموعة أشخاص بتاكلهم تحلاية بس، تحلية. حتى ما يمشوها على العربية شكلها ما فيها تمشي حتى. 700 pound، يعني 350 كيلو أو هيك شيء، مش عارف، ما بعرف أحسب مظبوط، بس هيك شيء تقريبا يعني. شوفوا قديش. بس ليش بلا تياب؟ ماني فاهمان. ما تلعب PlayStation شكلها، ما يطعمي ادمين. ليه تقولوا لي زوجة؟ بس ما يكون زوجة والله انتحر أنا. بس ليش بس ليش مصلخة؟ ماني فاهمان انت مصلخة كده ليه؟ بدون تياب. شوفوا مسوي لها اندومي بجاط بطعم العالم كله. هذا بتلاقيه مسوي لها كرتونة كاملة من الاندومي، بس يعني شوية تحلية مع ال PlayStation، عرفتوا كيف؟ طيب وين مطعميها مين؟ هذا زوجها ولا ايه يعني؟ ده زوجها ولا ازاي يعني؟ تخيلوا يكون زوجها يعني، يكون نايم حدها في امان الله، فجأة يعني تقلب علي بالغلط، يصير في ذمة الله. انا مش عارف. اوه oh my God، معكرونة هي طلعت مش اندومي. شوفوا العضلات، العضلات، شوفوا الكرش كيف معبى بالبتاع. شوفوا كيف، شوفوا والله ماني فاهمان يعني كيف بيوصل لهالدرجة. اتوقع هاد ناس بس يعني كرسوا حياتهم بس للاكل، مستحيل. شكلها بتسوي طبعا اكيد برميل يعني، بس مشروب. ها؟ ايه ده؟ لا مستحيل، لا تقولوا لي. هاي شو؟ اوه بيصوها بالقامع، بيحطوا لها قامع مثل السيارة، بيعبوا لها اياها. لا والله مش اوف، شوفوا هاي 739 pound، يعني مش عارف قد ايه، بس يعني يمكن 400 كيلو او شعر. اوف، شوفوا اجريها كيف. شوفوا حاطين شيء 10 برجر بس هيك يعني تحلية، عرفتوا كيف؟ oh my God، لا لا مستحيل، ماني فاهم كيف عايشين يعني، شو بيسووا لحتى يوصلوا لهالدرجة؟ شوفوا شوفوا ايديها من هون كيف. اوه شنو هذا ولا؟ طبعا ما فيها تمشي اكيد يعني، شو ها لا ما تسوي رياضة يعني. شوفوا شو ما يسووا فيها ما... oh my God كم واحد. شوفوا يا شباب شو هاد، ما فاهم مغبشين بس ما هو ماشي فاهمان شو يعني. يا الهي ايه ده؟ هو في حد بيعمل نفسه كده؟ شكلها راحت يعني بتتعالج او شو عرف. شوفوا ما تسوي رياضة على انه يعني رح ترجع مثل ما كانت، خلص انسي الموضوع. بس يعني okay حاولي. يلا number 7. oh my God، 800 pound، هاي اكبر وحدة يعني، هاي يمكن 400 كيلو بجد، بس هاي بتمشي يعني، يعني هاي ما هي مشطشطة بس كارش، عرفت كيف؟ هذوك لا الايدام منها مدري كيف نازلين، الاجرين نازلين، هاي بس كارش يعني مثل شي وحدة حامل بمليار تاو، عرفتوا كيف؟ بس كده. شوفوا الاكل، سفرة كاملة يعني، بس اتوقع تحلية قبل الغداء او سناكات شو عرف. بيشيلوها على العربية طبعا، ما في شيء بيحملها، شو الاجرين شو بدها تحمل لتحمل. شوفوا كيف، يا سلام. ليش يعني؟ بس ما تحسن تمشي شوي. okay. وكيف حملتها انا ماني فاهمان. الله يجيرنا شباب. Oh my god. ما تاكل. حياتنا عبارة عن اكل. بس حطم المقاييس 910 pound. شوفوا قديش دبابة بشرية. Oh my god. بس حمليه لابسينه تياب فمغطي. شو مسوي مصارع سامو يعني ولا ايه؟ ما يتصيد. حلو بس في يمشي والله. Oh my god شنو هذا؟ Oh my god. انا بتوقع ان هاي الناس يعني في عندها مشكلة ولهي انه ما بتشبع، يعني خلص قد ما تجيب لها اكل بتبلع عنه خلص ولا كأن شيئا لم يكن. مستحيل يعني. لا ليه في سيارة يعني شيء فجأة اعتبر شيء حلو. بس تحطيم الارقام، مسابقة من يحطم اكبر رقم. شوفوا كيف راسه. لحظة لحظة شو هاي؟ شفتوا المؤخرة تبعها؟ Oh my god يا للهول. شوفوا كيف. حتى زوجته شكلها نفسه. شوفوا هاي ما عم بيحسنوا يشيلوها. اوف شوفوا كيف. Yeager lost about 500 pounds after she was put on diuretic drugs and a restricted 12. شوفوا كيف حط له اكسجين، ما عم تحسن تتنفس قد ما من السمنة ما عاد تتنفس. شوفوا شو قده. شو صار علق الفيديو. اشتغل. بيحطوا له بودرة تحت البتاع، طبعا بيكون من كتر ما انه سمين فبصير في عرق، فاكيد بيحسس. بس ليش شاك يعني ما بيلبسوه، يعني ما في تياب، شكله ما في تياب قده اساسا، حتى تفصيل ما في. هاي زوجته ولا كيف؟ ماني فهمان يعني زوجة ايه، انا ماني فهمان يعني كيف عنده زوجة. شوفوا كيف كل شيء كبير فيه الا خشمه، يعني قد ما هو مبين اساسا. والله ماني فهمان كيف بيعيش. شوفوا شباب يمكن اضخم واحد فيه، يعني حتى ما في يتحرك. شوفوا شوفوا قديش، شوف شوفوا ايه ده، وزن حوت بتوقع. اوه شوفوا المؤخرة تبعه كيف، شوفوا الجرين، لا مستحيل. كيف بتعيش يا اخي هاي الناس؟ انا ماني عم بفهم. Oh my god، يعني انتوا ليه كده تعملوا نفسكم كده ليه؟ شوفوا كم واحد ما يشيلوه، شوفوا كم واحد ما عم بيحسنوا يشيلوه اساسا. طبعا اسعفوه لانه الله يرحمه. طبعا بيضلوا ياكلوا حتى الى الموت، عرفتوا كيف؟ ما بيشبعوا مثل ما قلت لكم، يعني خلص بضلوا ياكلوا حتى يموتوا. شوفوا شوفوا اجري، يعني مستحيل، يعني هاي اجرام طبيعية. شوفوا كيف لي. Okay، وهنا نكون وصلنا لنهاية الفيديو. اذا عجبكم حطوا like واشتركوا بالقناة، وبس كده. تشين تشين تشو.